الله الله يا الله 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 الرحمن يا الله الرحيم يا الله المالك يا الله القدوس يا الله السلام يا الله المؤمن يا الله المهيمن يا الله العزيز يا الله الجبار يا الله المتكبر يا الله الخالق يا الله البارئ يا الله المصور يا الله العفار يا الله الوهاب يا الله الوهاب يا الله الرزاق يا الله الفتاح يا الله العليم يا الله القابض يا الله الباسط يا الله الخافض يا الله الرافع يا الله المعز يا الله المذل يا الله السميع يا الله البصير يا الله الحكم يا الله العدل يا الله اللطيف يا الله الخبير يا الله العليم يا الله العظيم يا الله الغفار يا الله الشكور يا الله العلي يا الله الكبير يا الله الحافظ يا الله المقتدي يا الله الحاسب يا الله الجليل يا الله الكريم يا الله الراقب يا الله المتعبر يا الله الوارث يا الله الحكيم يا الله الودود يا الله المجيد يا الله الباعث يا الله الشهيد يا الله الحق يا الله الوكيل يا الله القوي يا الله المتين يا الله الولي يا الله الحميد يا الله المحصي يا الله المبدي يا الله المعيد يا الله المحيي يا الله المميت يا الله الحي يا الله القيوم يا الله الواجد يا الله الماجد يا الله الواحد يا الله الصمد يا الله القادر يا الله المقدر يا الله المقدر يا الله المؤخر يا الله الأول يا الله الخير يا الله الظاهر يا الله الباطن يا الله الوالي يا الله المتوالي يا الله البر يا الله التواب يا الله المقتدر يا الله الغفور يا الله الرؤوف يا الله مالك ملكي ذو الجلال والإكرام المقسط يا الله الجامع يا الله العلي يا الله المغني يا الله المانع يا الله الضر يا الله النافع يا الله النور يا الله الهادي
الله الباقي يا الله الوارث يا الله الراشد يا الله الصمد يا الله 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 يا الله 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 يا الله لا إله إلا الله الله